عليكم البنات، كي راكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالصحه جيدة ان شاء الله. هاني وليت تاني لحباباتي فيديو ان شاء الله نديره اليوم. راني جبت لكم خواتاتي والحباباتي العزاز، جبت لكم واحد الكاطو تاع à l'époque، كنا نقولوا حنا تاع زمان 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 زمان، gâteau sec normal، gâteau sec كما قالك ينشرب مع القهوة مع لاتاي، magnifique. كانوا بكري والدينا غير هما يخدموا في الاعياد في الافراح، هو كما هو الصح تاع العراس هو والكحك. bon، هذا الكاطو يقولوا له حلوة الطابع. حلوة الطابع، شكون اللي ما يعرفش حلوة الطابع؟ يعني نعرفوها، كنا صغار ونبغوها ونغمسوا بها في الحليب وفي القهوة وفي اللاتاي وكا. حنا كان يقولها حلوة الطابع côté تاع الغرب، تاع الشرق pardon، وال côté تاع الغرب حنا نقولوا له طورنو. voilà، طورنو بالطليه، كان يديروه بالطليه بكري، كان يديروه بالطليه وكان يديروه غير ديري له بال jaune d'œuf، ديري عليه من فوق jaune d'œuf وديريه. bon، ما نطولش على حباباتي ونبدا لكم في les ingrédients. المهم هذا الكاطو غادي ترحموا عليا ديروه وترحموا كاع، وكما قال لكم ومرحبا باللي جدد راهم يشوفوا فيا في قناتي. ما تنسوش تلايكو تكومونتو، واللي باغي كما قال لك abonner مرحبا به، ومرحبا باللي دخل في القناة ان شاء الله. المهم نبدا ب les ingrédients. عندي هنايا خمس حبات بيض، راهم هناك تشوفوا فيهم، ما تدوهم كبار ما تدوهم صغار، voilà كيما هكا تشوفوا فيهم. هادو خمسة، انا غادي نخدم بربعة والخامسة ندي غير ال blanc d'œuf وال jaune d'œuf نخلوه باش نيطالو حلوة الطابع تاعنا. عندي هنايا زوج مغارف كبار، 2 cuillères à soupe تاع حليب en poudre، le lait en poudre، حليب بودره. عندي le zeste de citron، لازم تكثري فيها le zeste de citron. وعندي 2 cuillères à soupe de maïzena، voilà. وعندي كاس تاع سكر cristallisé وكاس تاع زيت. voilà، صوالح كاع هادو عندنا في الدار ساهلين. وندو قرصة تاع ملح، voilà قرصة تاع ملح، و deux sachets de levure chimique و un sachet de sucre vanillé و un sachet و une cuillère à café de vanille en poudre. voilà، نجيبو le récipient تاعنا، بسم الله، ونبدو. voilà، كيما قلت لكم حباباتي، ها وين هذوك ربعه انا كسرتهم هذاك تشوفوا فيهم، وال blanc d'œuf زدته تما وال jaune d'œuf درته هنا وبلعت عليه بال film alimentaire باش ما ينشفليش. voilà، نخليه de côté. ندير القرصه تاع الملح، ال pincée de sel، voilà كيما هكاك تشوفوا فيها. voilà، وندير سكر vanillé، voilà. وندير هذاك الكاس، كاس اللي تعبري به السكر تعبري به الزيت. chaque fois نقول لكم شحال يوزن الكاس تاعي. voilà، هادو خلوهم دروك. شا غادي ندير؟ غادي نضربهم بال batteur، قد ماشي كيما الكيك، غير ضربيه غير قد يتخلط لك السكر شوية مع ال blanc d'œuf مع les œufs، وكي تكمليهم نزيدو عليهم الزيت ونبداو نخلطو. voilà، دروك غادي نبدا ندير الزيت تاعي petit à petit، ما نديرش direct وانا ال batteur يدور. voilà كيما هكا. voilà ça y est، كملت مع الزيت. دروك نفوت هادوك زوج مغارف كبار تاع حليب غبرة، c'est mieux كلشي تفوتي في ال passoire خير. voilà نفوت هو ونفوت ثاني la maïzena. voilà نزيد دروك هادوك زوج مغارف تاع la maïzena. ونعاود ندير بال batteur. شوفوا voilà كيما هكا. دروك نزيد une petite cuillère تاع vanille en poudre هكا هاي نعطيكم، ونزيد هذاك le zeste de citron. عندي هنايا 2 cuillères à soupe درتهم تاع zeste de citron، 2 cuillères à soupe. voilà حبيباتي دروك جينا la farine. la farine راني دروك راني قدامكم عمرت كاس، ها هو قدامكم، ونقول لكم شحال تدخل، parce que la pâte لازم ما تخلوها طرية طرية، ما تقصحوها. حلوة الطابع ولا الطورن ولا بغيتو يخرج لكم مطالع وخفيف الداخل ويجي طري، لازم ما تقصحوش la pâte. voilà ندير هذا كاس تاع فرينه، كاس واحد، وندير عليه 2 sachets de levure chimique، 2 sachets في هادوك 4 حبات بيض و un blanc d'œuf. انا blanc d'œuf باش ما نقيساش ولا نضيعه زدته تما في la pâte تاعي. OK voilà البنات، شوفوا la pâte كي تكون تخلوها شوية طرية، تشوفوا فيها voilà ما تقصحوهاش، voilà كي من هكا شوفوا. هذه هي. انا غادي نقول لكم شحال دخلت لي هنا. هنا دخلت لي 4 تاع الكيسان ونص، 4 verres et demi تخلي تاع farine. voilà donc غادي ندو نخدمو بالنص. voilà حبيباتي انا بديت بتاع ال cœur، راك تشوفوا فيهم ها لازم هكا l'épaisseur تكون كيما هكا. هاي نوري لك هنا في ال plat شوفي. دروك انا غادي نكملهم كاع كيما هكا، chaque fois نديرها موديل. ايا وكي نبغي ندخلهم للفوق نتلاقى انا وحباباتي. هاني وليت لكم دروك، راني جبت هذيك الصفار البيضاء هاوينه jaune d'œuf، درت عليه زوج قطاري تاع حليب، وغادي نزيد عليه شوية تاع نيسكافيه. voilà هنايا اللي تذوب بالخف هذا باش نطلو تشوفوا فيها، نخلط مليح مليح. والكوشه تاعي déjà انا شعلتها كي بديت نوري لكم باللي كيش نصنعوا كيش نطبعوا الكاطو تاعنا. voilà شعلت الكوشة على 180 degrés غير من تحت. voilà ها شوفوا ها مع شوية نسكافيه ولا راه. دوك نبدا étaler les gâteaux تاعنا، ها ملك تشوفوا فيهم. عليهم وندير فوقهم شوية سكر. Voilà البنات، وعندي هذه vermicelle en chocolat en multicolore هاهي وينه، نديرها من الفوق ولا ديروا شوية سكر كما كانوا قلت لك تاع بكري كانوا يديروا السكر. Voilà كيما هاك نبدا ندخلها للكوشه قلت لك على 180 degrés ولا 170 degrés حتى كي تشوف فيه يتحمر لك من التحت وبدا يتنفخ كاع ويطرطق كما قال لك يدير داك الشقق، هيا عادة شعلي عليه من الفوق باش يتحمر لك من الفوق تحميره ديك الشابة، هيا وخرجي. OK هيا نتلاقاو من بعد ان شاء الله كي نخرجه من الكوشة يا حباباتي. Voilà حباباتي، يعني خرجته غير دروك. هذا الاول plat الاول، شوفوا نقرب لكم كاع تشوفوا مليح، شوفوا فيه. Voilà نكون نكمل ال plat الزاوج ان شاء الله ونتلاقاو كي نكملهم كاع. Voilà حباباتي، الطورنو تاعنا كيما نقولوا الطورنو، نقولوا حلوة الطابع، هكا تشوفوا تخرجوا ما شاء الله. Les formes راني درتهم لكم هكا exprès باش تشوفوا كاع كل la forme اللي درناها. كيما قلت لكم يخرج لكم مشقق كيما هكا، كي تشوفي يخرج لكم مشقق عارفين باللي الطورنو خرج لك ولا حلوة الطابع خرجت لك. Voilà تاع l'étoile، تاع le cœur، le rond. هادو الحبات ما وريتهم لكمش، درتهم تاع درتهم boulettes des boules هادو. Voilà هادو درتهم des boules، درتهم من النقاش منا، من بعد كي يطيبوا هما يطبخوا كي من هكا. ها voilà تشوفي فيها، ايوا ها ما كانش عندك porte-pièce هكا تاع كاطو، ديرهم des boules نقشيهم هكا، من بعد هما يديروا la forme وحدهم. هادي تاع ال carré، هادي تاع ال triangle. Voilà هما كاع قدامكم. تشوفوا كيطيبوا. Voilà هاي نوري لكم حبه يجي تاني طري. شوف شوف شوفوا. Voilà ان شاء الله يا ربي ديروه كما قلت لكم كاطو زمان زمان زمان، هذا هو الصح. ما هذوك تاع الكريستيج تاع نديروهم بصح ما يروحو نولو نرجعو للكاطويات تاع بكري، هما les meilleurs. Voilà ان شاء الله ديروه وتنجحوا فيه وتكتبوا لي les commentaires تقولوا لي كيش درناه ونجحنا فيه وكذا. هيا مع السلامة حباباتي، و la prochaine ان شاء الله نتلاقاو في ساعة تاع خير و une autre vidéo. السلام عليكم.